سؤال يا حمدي، أمورنا يا باشا. لو كان الحبيب عليه الصلاة والسلام موجود السلام. ايش كان سوى؟ كان ادى مين اول؟ لو كان موجود مش قادر اقول لك، مش قادر اقول لك صراحه، مش قادر اقول لك، مش قادر اقول لك صراحه. الناس كلها كانت تحب بعضيها، اقل حاجه الناس كلها تحب بعضيها. اسيب الحاجات دي كلها واروح اصلي لو الرسول موجود. موجود راح اصلي. انا ما بصليش، انا ما بصليش، اكذب عليك؟ ولا بصلي ولا بصليش. بس طب لو كان الرسول عليه الصلاة والسلام امامك امامي؟ ايوه ايش تقول له في دقيقة؟ يعني اجري تحت رجليه وابوسها. الرسول عليه الصلاة والسلام مرة كان في المسجد، شوف مع أنهم كانوا في بيئة صحراوية وكان يعني رملة وصحراء ويعني ما كان عندهم، ومع ذلك مرة دخل عليه الصلاة والسلام فرأى نخامة على الجدار يعني زي بصقة، فغضب عليه الصلاة والسلام حتى وجهه أحمر. فجاءت امرأة من الأنصار فحكتها ففرح صلى الله عليه وسلم ووضعت مكانها خلوقا يعني عطر على الجدار. فالرسول عليه الصلاة والسلام نظر وقال ما أحسن هذا. أنا أعتقد والله أعلم أن الرسول عليه الصلاة والسلام لو جاء اليوم هيقول لك ما أحسن هذا. الحمد لله. عبقرية ايش تتوقع تقولي له لو قدر لك انه تجلسي معاه لمدة دقيقة لوحدكم؟ أوف سؤال صعب. لو أتمنى مجالسة النبي، يعني الواحد يتمناه في حلمه، بس لو الواقع لو علي أنا ياخذ بيشته ويشيلني من الدنيا هذه، لو علي، لو على حسابي. الله يبعث الرحمة في قلوب الناس. آمين. ابوس رجله وابوس ايديه واقول له يا راجل عليه الصلاه والسلام، اقول له يا حبيبي يا رسول الله يا محمد عليه الصلاه والسلام. الله يفتح عليك. الله الله، ده انت قلت حاجه جميله قوي. اصلا انا مشتاق اشوفه. صحيح انا خجول منه ومقصر واشعر بالذنب واشعر اني ما استحق اكون في حضرته، بس انا احبه ومشتاق اشوفه، يعني مش ههرب. اول شيء هعمله اني سانزل واقبل قدميه صلى الله عليه وسلم. طيب سؤال الاخير استاذ محمد، لو كان الحبيب عليه الصلاة والسلام امامك ايش تقول له في دقيقة؟ مش عارف، نفسي يعني، لا صورة صعبة، انت حطيت موقف صعب. عليه الصلاة والسلام مش عارف اتكلم، بتهيألي يعني عليه الصلاة والسلام. لا صدقني يعني مهما حاولت ادور على الالفاظ، مهما حاولت ادور على كلمات، مش هلاقي الكلام اللي يقول اللي جوايا، مش عارف.